السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نشوفو كونترول نيميرو 2 بروميير اني كوليج، نموذج رقم 2. اكزرسيس 1 عندنا كالكولي لي زوبيراسيون سويفونت. عندنا ناقص 4.3 زائد ناقص 5. شنو غنديرو في هاد الحاله؟ عندنا بجوج بهم سالبين، يعني كنحتفظوا بالاشاره الناقص وكنجمعوهم كنحصل على 8.3. عندنا ناقص 8.5 زائد ناقص 15 تساوي، كتلاحظوا في العمليه الاولى والثانيه ان هي الجمع، يعني غنشوف الاشارات ديال الاعداد بجوج سالبين كنحتفظ بالاشاره ناقص وكنجمعهم، هي ناقص 23.5. العمليه اللي موراها عندنا الطرح، ولكن عندنا هذا العدد هذا المسافه ديالو اكبر، يعني هذا هو الطرح اللي كنتو كديروا في الابتدائي، يعني 17.8 ناقص 12.8 هي 5. دابا 17 زائد ناقص 7، واحد موجب واحد سالب، كنديرو الطرح، هي 17 ناقص 7 تساوي 10. عندنا 5 ناقص 8، هاد العملية بحال هكا كنردوها زائد، حيت جميع العمليات خصنا نردوهم على شكل زائد. وهاد الناقص شنو تيقول لينا هنايا؟ ان هاد القوس خص تبدليه الاشاره، معناها زائد هذا تيولي موجب، 8 تساوي 13. ناقص 9 ناقص 5.4 نفس الحاجة، هذا سالب، شنو كيقول لينا؟ العملية تولي بالزائد، شنو العدد الإشارة ديالو اللي غناخدو؟ موجب، علاش؟ حيت عندنا ناقص قبل من القوس، يعني هاد الإشارة خصها تغير، غتولي 5.4. واحد سالب واحد موجب، غنديرو الطرح و كنحتفظوا بالإشارة ديال الأكبر مسافة اللي هو 9، هي ناقص 3.6. عندنا رقم 2 comparer les nombres relatifs suivants. غنديرو المقارنة، عندنا ناقص 4.3 وعندنا ناقص 5. في الأعداد السالبة شحال ما تتكون المسافة ديال العدد صغيرة شحال ما تيكون هو الأكبر. باش تفهموا أكثر معناها حيدوا الإشارات وشوفوا العدد. العدد بدون إشارة غنلاحظوا أن 4.3 المسافة ديالها أصغر من 5، يعني هي الأكبر. دائما الأعداد الموجبة كتكون أكبر من الأعداد السالبة، الصفر كبر من ناقص 8، الأعداد الموجبة أكبر من العدد السالب، الموجب أكبر من السالب، واخا تشوفوهم بحال ماشي تساوي. هنايا هذا راه موجب وهذا سالب، موجب أكبر من السالب. ناقص 8.5 المسافة ديالها أصغر، يعني هي الأكبر، علاش؟ حيت بجوج بهم سالبين. نفس الحاجة هنايا ناقص 5.4 المسافة ديالها أصغر، يعني هي الأكبر. range dans l'ordre croissant، رتب ترتيبا تزايديا. عندنا مجموعة من الأرقام رتبناهم حنايا نيشان، درنا لا كوريكسيون. نتوما باش تزيدو تفهموا أكثر كتبوا هاد الأرقام بالزربة وحاولوا ترتبوهم بوحدكم، وموراها عاد أجيو تشوفوا النتيجة. إلا كنتو باقي ما كتعرفوش ترتبوا مزيان تقدروا ترتبوهم في مستقيم مدرج. كنوضع النقط في المستقيم مدرج، ديك الساعة كتجيني ساهلة، كنبدا من اليسار اليمين، اللي في اليسار صغر من اليمين وحنا غادي. الا لاحظتوا ملي تجيو ديروا الترتيب شوفوا الاعداد السالبه عندنا من هنا حتى لهنا، رتبوهم بوحدهم. شنو معنى رتبوهم بوحدهم؟ معناها اصغر رقم بدون اشاره راه هو الاكبر، يعني اصغر رقم هو هذا، اللي موراه خصو يكون كبر منه في المسافه وحنا غاديين، يعني اصغر واحد فيهم هو اللي عنده الرقم الكبير. تتساليو الترتيب ديال الاعداد السالبه كدوزو الموجبه، راكم كتعرفوا اليوم. عندنا رابعا on considère les abscisses des points suivants. عندنا on considère les abscisses des points suivants. عندنا E فيها ناقص 3، F 2.5، G ناقص 2، K فيها 1.5. عندنا la question الأولى place les points sur une droite graduée. هاد النقط اللي عندنا هنا غنحاولوا نصايبوهم في واحد لا droite graduée. قبل ما كنوضعوا لي بوين كنرسموا لا droite graduée، كنديروا ليشيل اللي حنا غاديين به، يعني في دفتركم مثلا مربع ولا جوج مربعات هي رقم 1. هنا الا لاحظتوا حسبنا 1 2 3 4 5 وضعنا 1، معناها كل 5 المربعات صغيورين غنوضعوا رقم. يعني هاد التدريجات خصكم تحترموهم مزيان. الا عطاوكم بحال هكا عشوائيا نصايبوا، سيروا غير مربع واحد في الدفتر ديالكم، يعني كل رقم مربع تجيكم سهله.
1 2 3 4 إلى آخره. في اليمين واليسار تيكون ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 إلى آخره. أو فيها ناقص 3 يعني فوق النقطة ناقص 3. اف عندنا 2.5 يعني كنجيو ما بين 2 و 3 في النص ديالها وكنوضعو اف. جي فيها ناقص 2 في النقطة ناقص 2. ك فيها 1.5 يعني ما بين 1 و 2. عندنا 4 جوج. Calculer les distances EF et FG. Pour calculer EF, il faut comparer l'abscisse de E avec l'abscisse de F. شنو عندنا؟ Nous avons 2.5 هي اللي أكبر من ناقص 3. alors EF شنو غنديرو؟ هي 2.5 ناقص 3. دائما في المسافات خصنا نشوفو شكون هي المسافة الأكبر هي اللي نبداو بها، حيت المسافة خصها دائما تخرج موجبة. يعني هي 2.5 زائد 3 هي 5.5. Pour calculer FG, il faut comparer l'abscisse de F avec l'abscisse de G. نشوفو F و G شنو عندهم. F فيها 2.5 و G فيها ناقص 2 يعني F هي الأكبر، يعني نبداو بها هي الأولى. يعني 2.5 ناقص هاد الناقص ديال الخاصية، هاد ناقص 2 الرقم اللي عندنا، السالب مع السالب كيعطينا موجب، تساوي 4.5. يعني المسافة ديال EF هي 4.5 في هاد الحالة. المسافة ديال FG هادي FG كتساوي 4.5. ندوزو ل 3 عندنا déterminer l'abscisse de M sachant que M est le milieu de EG. فين هي EG؟ ها هي EG فيها ناقص 3 ناقص 2. بغينا نوضعو النقطة M تكون المنتصف ديالها. بطبيعة الحال انطلاقا من هاد الضغوط غرادوي باش تجي الوسط خصها تجي في النص، يعني ناقص 2.5. M est le milieu de EG c'est-à-dire xm كتساوي ناقص 2.5. exercice 2 عندنا EJK triangle rectangle يعني قائم الزاوية في النقطة E بحيث EJ كتساوي 5 سنتيمتر EKG الزاوية كتساوي 50 درجة. déterminer la valeur de EJK justifier ta réponse. يعني بغينا نحددو القيمة ديال EJK ونبرهنو عليها. الشكل كما كتشوفوا عندنا ان تريونغل ريكتانغل في اي هاهي يعني كتساوي 90 درجة. بغينا نعرفوا القيمة ديال اي جي كا، هاد القياس ديال هاد الزاوية شنو عطيني هما في المعطيات؟ عطيني اي كا جي، عطيني اي كا جي فيها 50 درجة. هاهي راه كاينه هنايا مكتوبة عندنا 50 وعندنا 90. شنو بقى لينا؟ بقى لينا هذا. شنو كنعرفوا حنا على المجموع القياسات ديال المثلث؟ المجموع ديال القياسات ديالو كيساوي 180 درجة. يعني باش نلقاو هاد الزاوية هادي كنقبطو 180 ناقص المجموع ديال هاد الزوايا اللي كنعرفو. هادشي اللي غنشوفو هنا عندنا لا سوم دي زونغل دو سو تريونغل ايغال ا 180 درجة. هادوك الزوايا كاملين بثلاثة غنكتبوهم. عندنا اي جي كا، هاهي اي جي كا زائد اي كا جي اي كا جي زائد جي اي كا جي اي كا تساوي 180 درجة. علاش كنقلبو على اي جي كا؟ يعني هي اللي غنديرو ليها تساوي وما تبقى كل ما يمشيو للجهة الأخرى. يعني أي زاوية ديتها للجهة الأخرى غتولي ناقص، يعني غندير ناقص ونفتح القوس ونجمعهم جوج ونسد القوس. يعني أن اي جي كا كتساوي 180 درجة ناقص القياس ديال هاد الزوايا بجوج 50 زائد 90. المجموع هنا 140 هنا 180. 180 ناقص 140 هي 40 درجة. الشكل قالوا لينا نصايبوه كونستروير لو تريونغل اي جي كا. انا ديجا خدمت لكم به، يعني في التمارين واخا ما يقولوش لكم رسموا الشكل، نتوما وضعوا الشكل في الجانب ديالكم باش تشوفوا فين هي الزاويه القائمه وفين هما الزوايا اللي ما عندكمش باش يجيكم سهل. يعني كي قالوا لكم رسموه كي ما قالوش رسموه باش تشوفوا تعرفوا كيفاش تخدموا مزيان. حنا ديجا رسمنا الشكل. نشوفوا السؤال الثالث. عندنا كونستروير لو بوين ا de demi-droite AJ tel que I et le milieu de AJ. نعاود شنو بغينا نوضعوا واحد النقطة A اللي هي لا دومي دروات ديال لا دروات دومي دروات AJ. فين هي AJ؟
باش تولي لنا اجي، يعني ا جي. شو معناها؟ محدودة من الجهة ديال ا، مفتوحة من الجهة ديال جي. تلك بغينا اي يكون هو لو ميليو، هذه هي اللي مهمة. يعني باش يكون اي هو لو ميليو هنا، فنشوفوا هذا الشكل بلا رسم، بغينا اي يكون هو لو ميليو ديال اجي، القطعة اجي، و ا كينتمي لا دومي دغوات ا جي. يعني اوتوماتيكمون اي خصها تكون الوسط، يعني خصنا نجرو هذا المستقيم ويكون عندنا هاد المسافه اللي هنا كتساوي المسافه اللي هنا، بحال اللي درنا هنايا. كنحسبوا المسافه اللي هنا 2 مربعات وهنا 2 مربعات، وكنوضعوا النقطه ديال نقطه ا. question 4 عندنا que représente la droite IK par rapport au segment AJ. justifier ta réponse. عندنا إلا لاحظنا IK ها هي و AJ ها هي. إلا لاحظتوا هنا عندنا زاوية قائمة، يعني la droite IK est la médiatrice du segment AJ. IK la médiatrice ديال AJ. علاش؟ حيت حنا عارفين أن هاد المسافة كتساوي هاد المسافة، حيت I هي المنتصف وهاد المستقيم عمودي ليها. شنو غيكون لا ميدياتريس. لا ميدياتريس تيكون تيمر من المنتصف وعمودي على الضلع اللي كيكون قابل معه. يعني la droite IK est la médiatrice du segment AJ car I le milieu du segment AJ et la droite IK perpendiculaire عمودية على la droite AJ. La question 5 عندنا donner la nature du triangle AKJ. justifier ta réponse. AKJ AKJ هذا كامل كيفاش غادي يكون مع لا justification. Telle que la droite IK est la médiatrice du segment AJ. شفنا في السؤال السابق أنها la médiatrice. alors شنو كنعرفوا على لا ميدياتريس؟ جيكا غتكون كتساوي هاد المسافة من هنا لهنا كتساوي المسافة من هنا. يعني قلنا أي نقطة كتنتمي لا ميدياتريس فهي كتبعد بنفس المسافة من هنا لهنا. الحامل لهاد الضلع هذا الحاملة يتضرب بجوج، يعني كون كانت عندنا شي نقطة هنايا، يعني المسافة من هنا لهنا راه كتساوي المسافة من هنا لهنا. هنا عندنا كا كتنتمي لا ميدياتريس، يعني كاجي كتساوي كا. يعني شنو معناها؟ معناها أن المثلث ديالنا متساوي الساقين ايزوسيل. دونك لو تريانغل AKJ est isocèle. La question 6 عندنا déterminer la valeur de KAJ. justifier ta réponse. KAJ هيا KAJ يعني بغينا هاد الزاوية اللي غتكون هنايا في الجنب شحال غيكون فيها. حنا ديجا لقينا في لا كيسيون السابقة شحال لقينا جي، هاد اي جي كا لقينا فيها 40 درجة، وحنا دابا ولا عندنا هاد المثلث متساوي الساقين. متساوي الساقين معناها هاد الزاوية اللي هنا كتساوي الزاوية اللي عندنا هنا، وهادي لقينا فيها 40. يعني لو تريانغل AKJ est isocèle. alors KAJ كتساوي AJK كتساوي EJK كتساوي 40 درجة. وبهذا نكون سالينا الامتحان رقم 2 الدورة الأولى نموذج رقم 2. ما تنساوش تفعلوا الجرس وتابوناو باش يوصلكم كل جديد في القناة. شكرا وإلى اللقاء.